نحل شيماء هنا. اييه. شحال زوين هذا الصوت هذا ديال السكوتش شيماء ملي شيماء راه ما تخلينيش نحل، راه انت تحل، راه انت زعما قدام المشاهدين. السلام عليكم العائلة الكريمه، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله سبحانه وتعالى يكون كلشي بخير وعلى خير هو كيشوف معنا هذا الفيديو. شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على الدعوات ديالكم، شكرا على الكلمات الزوينة ديالكم. الله يحفظكم لينا ويرعاكم لينا يا ربي. كما كتشوفوا فيديو جديد، نهار جديد وفيديو جديد. واليوم ان شاء الله، اليوم الجمعه، غادي ان شاء الله عرضاني ماما نمشي نتغدى عندها، غادي نمشي ان شاء الله. عرض الجمعة ما داخلش فيها صهيب. علاش؟ حيت تديروا كسكسو كسكسو. زعما. من هذا المنبر عقلي على المهم عاد تشوفي الفيديو لا عزيزه تلغت ليه. لا عندكم المتابعين، خليت ليه غدا في الدار باش ما يقولش لكم خلاتني بلا غدا. الغدا في كوكوت وكل شيء كاين الحمد لله والشكر لله. وكما كتشوفوا اليوم ان شاء الله غادي نمشي كما قلت لكم نتغدى عند ماما، وغادي نشارك معكم بزاف ديال الحوايج. غير خليكم معنا ان شاء الله حتى يسالي. هي الجو زوين اليوم، والله الا لا عرفتي الجو زوين. انا غنسلم على المتابعين من الكاميرا. السلام عليكم متابعينا الاوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ ايوا هادشي هذا اللي كاين. اغلب المتابعين كما تشوفوا معنا الجو راهو زوين، الشميشه كاينه والاجواء زوينة تبارك الله. يلا يا شيماء مشينا، مشينا شيماء، يلا نمشيو ان شاء الله بحول الله. دروكا ناخدو اسلام هو ونمشيو نخرجوا ان شاء الله. يلا. السي صهيب. صباح الخير. ماشي. صباح الخير. والله العظيم. ها السلعة اللي موصي عليها هي وصلت. اييه. عرفتي شي وراه دايرة لنا الحيحه على هاد السلعة. اجي تقريبا شي يومين اجي تقول لي كلياناتي كلياناتي كلياناتي. ايوا. هذاك تيقول بيكالتي بيكالتي بيكالتي، وشي ما تقول كلياناتي كلياناتي كلياناتي. ايوا صهيب. عرفتي تلهاتي بهاد اليومين هادي صافي منظور لقى صافي. واخا لالا، واخا لالا، مرحبا، وصلت كان السلعة صافي، واخا مرحبا، هيا غادي تجي، هيا غادي تجي، هيا تتخدموا شيماء وتتخدم من نيتها. عرفتي دروك راه النواضات راه تتنوض بكري كدا تسوالي قصدي هادي ما عرفت. راه قال لك، ماشي قال لك، ولكن الله سبحانه وتعالى قال لك، لا الرسول عليه الصلاة والسلام حديث نبوي: من عمل عملا فاتقنه. رحم الله. رحم الله من عمل عملا فاتقنه. عافاكم انا غير سمحوا لي. رحم راه الله من عمل جوجه بالحلاقم. اشنو نحل المشاهدين ولا تحلي انت؟ غنحلو دابا مع المشاهدين. صح. السي صهيب. زين هاتي عجبني. لا بلاتي ندخلو عليه ونحلو مع المشاهدين. انا نحل هنا باقي نمشي، باقي انا بغيت نمشي نتلاقى مع واحد السيد ان شاء الله بحول الله دروك. هي ما غاديش غادي نوريو المتابعين الجديد اللي كاين بعدا. بصح. اه اجي السي صهيب. سيري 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 للصاله. لا اجي غير هنا. ها. اجي غير هنا، خلي اسلام ناعس. يلا. المتابعين راه يلاه كنجمع الروينه. عادي المتابعين راهم عزاز. يلاه كنجمع الروينه، راه عرفت العقام وهاد الريح. لا اله الا الله رسول الله. هتوري المتابعين صهيب بعجاله ياك؟ شوية لا كاين. هي بشوية. شوية على الميكا صهيب. انت بشوية على الميكا. خليها ترتاح. بشوية على السلعه، خليها ترتاح. المتابعين خدام نقول للناس عقل بعدا، خليها ترتاح. المتابعين ديالنا غبروها صهيب. ديروا لنا التعاليق، فينكم يا المتابعين؟ نسيتو صهيب وشيماء دغيا. دعمونا هنايا المتابعين. هذاك الجديد السي صهيب. هذا الجديد، هذوك شنو تيما؟ هذوك خوامي، هذوك خوامي صهيب ديال المبرة صراحة زوينين. شي واحد تشوف الضوء. اييه. هذه المتابعين خوامي كما تشوفوهم تبارك الله. باين على داك الضو الاخر هذاك تماك، داك الضو الاخر ها هذا تشوفوا خوامي. فيها جوجات ولا وحده شيماء؟ لا فيها جوجات. هادو جوجات هنايا. جوجات كبار صهيب. عرفتي الثمن؟ راه ما نقولش لك الثمن جد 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 معقول. بصح شي ثمن. والله ثمن واعر. غادي نحل المتابعين. انتم حلوا. نحل المتابعين. انتم شوفوا. هذا تاع الشراجم. انتم شفتوا تاع قداش؟ الشراجم ولا تاع سميتو؟ تاع سميتو راه هاز. رخامي ذهبي ياك؟ ذهبي. شوفوا المتابعين كيفاش داير. شوفوا ها هز يديك لفوق صهيب. اييه. انتم راه كبار. كبارين هادو. زوينين بحال ما تيجيو فيها جوج بياسات، بياسه اخرى بلا ما نحلوها. تيجيو فيهم جوج بياسات. جوج بياسات هكا زوينين، البيت تاع الدراري. الثمن في تيك توك. في تيك توك، في ال live. الثمن عاد يكون في تيك توك، ولا صيفطوا شي ما تاع التليفون 06 68 13 88 58. هيا. زيد هذا هو جمعناه، تنعاوتاني نجيب. صافي، خلي هذاك ديال واحد السيده. نرجعوه لبلاصتو. اييه، خلي دابا ردو صايب انا. ماشي مشكل، ماشي. خاصني نمشي نشرب l'antibiotique. شي ما راه دخل عليها هاد الريحه. زيد كاين هنا واحد الجديد، هانتوما. تاع الدراري الصغار. اييه، هنا كاين واحد الجديد ديال الدراري الصغار كما كتشوف. هادو ديال الدور المتابعين ديالنا، فاش بزاف راه كاين هاد الشكل هاد الايامات، فاش كيكون الليل وكيطفاو الضو كيشعل الضو، كيبان فيهم الضو. فهادوك اللعيبات كيساعدوا الوليد ولا البنية انهم ينعسوا بوحدهم، يبقاو يشوفوا في دوك الشكيلات هذيك المخده. وما تنساوش راه كتزرع حتى الفرحة و تيفرح الوليد. هذه المخدة وهذه هادو ديال البنيات، هادو ديال البنيات المتابعين. هانتوما ما تنخبيو عليكم والو المتابعين. هذاك الشيء صافي. هانتوما شفتوها، هانتوما فيهم 90 على متر و90. فيهم 90 على متر. كبارين هانتوما، راه كبار. كما تتشوفوا. شفتوهم تيجيو كبار. وكي دايرين من الداخل الصهيب، هانتوما شفتوهم كي دايرين. ملبين وغزالين فنين فنين. عرفتي الصهيب؟ نعم. هادو راه في السوق داير لهم 170 150. ولكن حنايا راه واحد الاثمنه، راه كلشي كيقول لي ال client راه مضيعة راسك بزاف. ولكن انت تقول لي شي ما انا بغيت نكسب ال client. انا نكسب ال client وبغيت نفرح ال client. وانايا تيدخلوا عندي المتابعين تيفرحوني حتى انا قلت وحق الله هادشي. شري اللي عنده واللي ما عندوش. والله ماشي في التصوير هادشي هذا راه فعلا شيماء هكا طبيعة، سبحان الله العظيم كيفاش دايرة. داك الوجه اللي كاين عندها من ورا الكاميرا تتقول ديك حب الخير للغير، داك الوجه اللي عندها مورا الكاميرا عندها قدام الكاميرا، واخا حتى انها تكوات وتخرصات شحال من مرة وكرات العصا شحال من مرة وشحال من حاجه، ولكن ماشي مشكل. اش قال؟ اش نقول لك واحد الحاجة صهيب، سمعتينا صهيب؟ اش قال ملكنا العزيز البارح؟ اش قال في اخر الخطاب؟ يعمل مثقال ذره خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذره شرا يراه. وقال الله سبحانه وتعالى. راه كاينه فيهم quantité المتابعين كما تتشوفوا معنا، كاينين حتى تاع الوليدات ها هما. اييه هادو ديال الفرح. لا لا صوي ما تحلش ليا. ما تحلش ليا. لا ما هذاك غنحل لك شي ماشي مشكل عندي نديرو. حل اصلا غادي نقلبهم كاملين حيت كنقلبوا السلعة قبل ما توصل لل client باش لا ما نسيتش بالعكس. الوليدات انا هي ما بغيتكش تحلها من ديك الجهة. تاع الوليدات فيهم دوك اللعيبة بحال تاع باطمان فراشه. اييه ماشي فراشه شي ما هذاك كيقولوا لا هما دابا كيقولوا ليه فراشه. هذا داك الخفاش عرفتو باطمان كما تشوفوها الخيطه كيفاش تتجي، وراه خدمة تاعتها زوينة كما تشوفوها الخياطة راه خياطة زوينة. شوفوا من الداخل كلشي على من الداخل المتابعين راه داكشي ملبب وزوين. حتى هما راه تتجي فيهم هذه المتابعين كيفاش دايرة، ها العبار ديالها هانتو شفتوه. انا ما شديتهاش مزيان هانتو غادي يجي فيهم 90. انت من راس حتى الراس هنا 90 على متر و90 فيهم 90 على متر و90. وراه تيجيو اش كلهم باش كلهم بلاستيك دايرة بلاستيك. لا دايرة بلاستيك ساير داير عليهم. قالت لي واحد المتابع واحد ال cliente البارحة صهيب والله الا قالت لي عرفتي، قالت لي راه جمعوا لهم طول ديال النوامس، قالت لي كي شفتهم كيوصلوني. راه هي راه مخيرين شي ما نجيبوش شي حاجة اللي بغات تحاشمنا معاك، تحاشمنا مع ال client والله. الا دايرينو باش اننا نزيدو نعرفوا ناس اخرين، والناس اللي تيتقداو عندنا يدخلوا عندنا حتى هما القناة يشرفونا. الناس تاعنا شكرا الناس اللي تقداو عندنا في القناة. زيد شي ما حكينا هنا اش هذيك صهيب، هذيك تاع جوج بلايص ولكن الماركة الزينة. هذه الماركة الزينة اللي كتكون ملبه من الداخل ماشي العادية. شوف دابا هي حيت التلبيبه تاعتها بحال ما بيناتش. هاي هانتوما شوفوا المتابعين باش تعرفوا الفرق. شفتوا الظهر كي داير، شفتوا الظهر كي داير بحال وجه بحال الظهر ماشي العاديين. هادو كشميره تريكو، كشميره تريكو في العبار هنا كنقول لهم انا هبره. في العبار هبره في العبار. نعم سيدي هنا متر و60 على 2 متر. وفي العمق 30. هاي متر و60. على 2 متر. على 2 متر، 30، والمخاد دايرين فيهم 50. 50 على 70. Alors وراه كتقدا صهيب حتى متر و80 على جوج. هذا تتسمى باخاره. بخيره تاع بخيره. بخيره. لا، وحده باخاره هي اش؟ هي هادي، هي هاد البوز. بخارة. الصبليونيه هادي على ما تنظن. قولوا لنا الناس المتابعين تاعنا من الصبليون، هذه يقدر الصبليونيه والالمو المو Almohadas. Almohadas هي جوج، almohadas هي المخده. المخدات. واش تركيه هادي؟ لا لا لا، ماشي تركيا. إذا تدخل سلعة الصبليونية. الصبليونات. سلعة الصبليون ها هما هادي، راه كاين فيها هذا، هادو راه باقي فيهم quantité كثيرة. هادو. تحت راه فيهم شي quantité. كاين هادو. هادو، شنو صهيب. هما هادو؟ هادو صهيب، هذا العشق ديال العيالات في الكوزينه. هذا تيتباع pack هكا. هذاك pack هكاك، ولكن راه سرابت مخيرين وانيقين. انت غير بشوية صهيب. شوية على انا خلا ترتاح. انا السلعة كنبغيها توصل للمتابعين ديالنا وال clients ديالنا، تبقى هي هذيك. هانتوما شفتوهم. الاول ها انتوما. فيهم شحال؟ انتوما واحد. فيهم ها واحد. واحد. ها واحد. ها واحد. ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، هاي هذا واعر، ها خمسة. ها خمسة. ها ستة، ستة. ستة. ستة ديال سميتو اللي كاينين فيهم. وفيهم ثمن واعر صهيب، هذاك pack كيجي هكاك pack. ثمن زوين، تيتباع هكا pack. ثمن زوين صهيب، هي كيتباع pack هكا. شي ما دركا بتبدا تنوع عليكم السلعة. ان شاء الله. تبدا تنوع عليكم السلعة. ان شاء راه الله. داير. هذا راه جايبه منه. هانتوما المتابعين، هانتوما راه فيهم ستة تاع البياسات، فيهم 50. 50 على 70. كبار. جهد المخده. 50 على 70 راه كبار زوينين. هانتوما كما تشوفوا دايرين فيهم في الكوزينة هكا، وراه قطن 100%، 100% قطن كما كتشوفوا، 100% قطن. زيد هادو باقيين فيهم quantité كما لا، هادوك حطهم صهيب، انت شوف لهاد الجهة. بلاتي بلاتي، نزل هادو هنا. هادو بغيت تجبدو دروكا، بغيت تجبدو هادو. شي ما واش يلاه خديتو ولا commande ديال الناس؟ لا، يلا تقدينا هادشي. ها وكاين هادشي شي حاجة باغيين الناس تكوموندينا. زيد ارى ليا هنايا اش هذا هنا. هذيك محبوبة ولا معشوقة الجماهير هادي. هادي لقيتي عليها اقبال شي ما عند الناس. هادي تاع النمر. لا، هادي جديدة صهيب، الاخرى راه جبت. انا صحابنا ديك اللي فيها الورد هي كانت فيها. لا. ماشي النمر. لا. قال لك يا المتابعين، اش قرب عندي المتابعين، قال لك يا المتابعين الا هاد النمر هذا كان حداك، ما عرفت هادشي اللي قالوا لنا حنا الناس، لا هاد النمر هذا كان حداك تيجلب لك. قال لك نعم سيدي، طاقة الثراء، جبت لي شي ثراء، الله يرحم لك. يا ربي. على شي بلاصة، الله يرحم لك. تعطينا الصحة والسلامة والرزق الوفير ان شاء لكن الله. عند الناس هاد الفكرة شي. لا صهيب، هذيك هي مجرد كلام متداول، الناس هيك كيعجبهم المنظر وصافي. الملوك شحال هادي كانوا تيلبسوا داكشي تاع النمر، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ الملوك شحال هادي كانوا تيلبسوا داكشي. داك الرزق بيد الله سبحانه وتعالى. المتابعين، هادو راه caniche، هادو caniche، هادو مبطنين، هادو مبطنين وتا هما فيهم اثمنه يا سلام. جبت هذاك اللون صهيب. انا عاد جبت الشيء الاخر، انا عاد جبت شيء ماشي باين داك سميتو، سمحوا لينا. تتصفر. وتتصفر. زيد كاين هذا حتى هو. هذا caniche هانتوما، بلاتي، هذا tricot caniche، بلاتي هذا صهيب. تريكو، اش لا. الفرق شيماء؟ بلاتي نوريك. هاد التريكو هاكا شتي، هذا هو التريكو. الحمد رحمك لله. الله. شتو المتابعين، هذا التريكو. زيد وهنايا تيكون هذا caniche. هنا. هذاك هو ال caniche. Alors هنايا كاين فرق ما بين هذا وهذا. علاش؟ دابا هذا دابا نفس هذا، نفس هذا. إيه، caniche caniche، هذا في البيج غادي على ال rose باش يجي مع ال rose زوين. وهذا دايرين ليه الابيض، اما هما كاع بجوج هذا caniche. شي ما تيغنيوك على الملايه. ياك دوكا ولاو سخان، و l'avantage اللي كاين فيهم هو اش؟ هو انه خدم خشي في الماكينه، حيت راه شي حاجة ماشي ثقيلة. ثقيل. خشي في الماكينه، صبن ونشر. ولكن اما سخان. المانطا وسخان، اما المانطا لا، المانطا ضروري خاص ديك الماكينات اللي تيكونوا كبار ولا تكون انك تديها lavage ولا شي حاجة. ها انتم كما تشوفوا معنا، ها هي. زيد نحل شي ما هنا. اييه. شحال زوين هاد الصوت هذا ديال السكوتش. شي ما ملي شي راه ما تخلينيش نحل، راه انت تحل، راه انت زعما قدام المشاهدين. ياك وري المشاهدين. واخا شي مرة صبحة عيانه واحد شوية مع هاد الريح، لا تحرك البرد، وكانت عند ماماها. لا كنكون عرقانه كنسلت الشان. لا ماما تتصل بك. غنكمل الصور نجاوبها بلا ما تحل صايبه داكشي الاخر. لا هادو فراكه، هادو فراكه، هادو فراكه بالمخاد، فراكه بالمخاد. ها انتم كاين داك اللون، كاين البوردو بالمخاد. ها هي زيد هنا شنو اللي كاين؟ هذيك النمر حتى هي. النمر هي النمر. ها انتم شوفوا المتابعين، ها انتم شو كي داير زوين النمر وليداتو التفرقة ما غلبات. هذا النمر نعم سيدي كما تتشوفوه. نخليك هنا. وهذيك حتى هي مطلوبه عند الناس بزاف صوايب صراحة، وحتى هي راه caniche. ها انتم شفتوها. ها انتم واعرة هذه راقي داك راقي داك راقي واعر والله الا جبت منها ثلاثة مزيان، مديت على ثلاثة. هذا ما كان المتابعين ديالنا. دابا ان شاء الله غنخليكم مع الصوايب. لا كلشي شوفوا هادو باقيين هي دوك الاخرين هادي. هما باقيين هي دوك الاخرين خوت هادي. هذاك الشيء اللي كاين السي صعيب، ونخليكم مع صعيب ان شاء الله. ما عاد فين خارج؟ راني خارج ان شاء الله بحول الله. هاد السيد هذا اللي صيفط سميتو غادي نفيرسي ليه قبل ما يسدو. ها هي واحد الامانة كانت باقية ليه. ها هي شحال عطاتوني هنا 500 درهم. غادي نفيرسيها لهاد السيد هذا قبل ما يسدو. رجع ان شاء الله بحول الله نقضي واحد الغرض ونرجع معكم يا اغلى المتابعين. يلا خليكم معنا متابعينا الاوفياء. كما تشوفوا معنا درك انا خرجت جات الطوموبيل طبعا واحد الشميشه في مراكش زوينة والجو بارد. دابا عرفتي شنو هو الجو اللي زوين؟ هو تكون ديك الشميشه، ديك الشميسه ياك، ويكون الجو بارد في نفس الوقت. حنا دوكا راه حنا حدا ولايات، حدا الامن ديال جهة قشيش، الناس تاع مراكش راه تيعرفوا هنايا. انا دركا بغيت ندوز من حداياش من حدا الخميس. ايوا هادشي هذا اللي كاين، كنشاركو معكم نهارنا بكل تلقائية، بكل كما تنقولوا بداكشي اللي تنعيشو تنشاركوه معكم. الله يكبر بكم. شكرا بزاف الناس اللي سولوا علينا في الغيبة اللي كنا غبنا عليكم. والله الا لا سمحوا لينا، راه غير واحد الشيء. دابا ملي تيكون واحد الشيء تحسب انه كاين واحد الشيء تاع ما كاينش التفاعل، تقولوا كانه عباد الله راه ما عجبهمش داك المحتوى اللي تدير. ولكن من تدير محل مثلا شي ما تكون تدير live ولا هادي، تينوضوا الناس يقولوا لنا فينكم، فين غبرتوا، ما تطلعوش لنا فيديوهاتكم كذا. اذا كاين شي مشكل في هذه القناة الله يرحمنا. ان شاء الله بحول الله يتعاونوا معنا المتابعين باش انه تبدا تبروبوزا القناة على كل شيء. اميمتي، اخويا، اختي، الى تفرجتي ما فيها باس الا خليتي like، ما فيها باس الا خليتي commentaire، ولو يكونوا فيه القليبات ولا يكونوا فيه الوريضات. هادشي هذا تيدعمنا اننا تنزيدوا اش تنزيدوا لقدام. هادشي هذا اللي كاين. هذا ال stop هذا راه تيكون عامر هنايا نهار، عندك نهار الخميس، نهار الخميس ونهار السبت والحد، ياك تيكونوا الناس هنايا دايرين ديك الفراشة في السوق، تيكون stop عامر. الله يرحمنا والله يسهل على الجميع ان شاء الله بحول الله. غنزربو زرب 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 وشدنا ال stop. وشدنا ال stop. ايوا هادشي هذا اللي كاين. انا نمشي ان شاء الله بحول الله البلاصة فين قلت لكم ونرجع معكم يا اغلى متابعين. شي ما مخليه ليا فرفار تاع هنا تاع الصيف، ها مخليه ليا فرفار تاع هنا تاع الصيف، ما عرفتش باقا خدامه ولا لا خاوية. خليه فرفار تاع شكون عزيز عليه بحال هاد التويشيه، تيما عزيز عليه بحال هاد التويشيه داك كل تيكونوا صغيورين، شي حاجة تكون بحال ما هكا عزيزه على شي ما. انتم بدات تشوفوا الفريفيرات. ايوا لا اله الا الله. والله لا الاجواء جد رائعة وجميلة. صيف الشمس طلعت والجو جميل هذا اليوم، وفراشات قد قالت حان فصل الصيف. هذا هي الجيل الذهبي اللي بيعقل على هاد الاغاني هادو فاش كنا صغار. سبيس تون دوك سميتو تاع دوزيام، كان دوزيام تدير وقت كان programme زوين. كنا تنخرجوا من المدرسة تتمشي تكون تاكل داك ال goûter ديالك اللي بغيتي تاكل ولا غداك الا كنتي عطلوا لك، الا ما تغديتيش خرجتي بحالك مع الجوج وما تغديتيش، تحط لك امك داك ال goûter ولا داك الماكلة ديالك تكون تاكل. والتلفازه راه كاينه دوزيام ولا الرباط، كاينين فيها اش، كاينين فيها الرسوم. دوزيام ولا الرباط كاينين فيها الرسوم. ما تجيش فين تسالي الماكلة ديالك حتى تيساليو دوك الرسوم، بمعنى صافي درتي الاستمتاع، كليتي، تفرجتي وعملت الواجب. بمعنى انا ديك فترة الاستراحة كانت زوينه. علاش؟ دابا انت يلاه جاي من القراية وملي تتمشي للدار تتلقى الاستراحه، عاد عاوتاني تتنوض الواجب المدرسي اللي عاطينك التمارين ولا خصاتك شي حاجه. هذا هو كما تنقولوا ليه، هذا هو التعامل الصحي مع الدماغ، لحقاش حتى الدماغ ديالنا حنايا راه تا هو الله يكون في عونه تاعيا. هذا هو التعامل الصحي مع الدماغ. اش يوقع للدماغ؟ تتعطيه واحد الاستراحه، تيستراح. دابا لا، دابا ولا تيجي من المدرسة تتزيرو مو sur place، تقول لي قاد التمارين دروك، غادي ترخى عليهم، غادي تنعسو تخليهم، تينوض تيقاد التمارين. ملي تينوض تيقاد التمارين صافي تيبقى ليه واحد التوقيت libre حتى الليل، تيبقى هو تيتفرج في يوتيوب ولا تتفرج شي حاجة من ديك الوقيته اللي سالا التمارين حتى تيبغي يديه النعاس، وبعض المرات تيبقى كاع يبغي ينعس. اما فاش يكون واحد المجهود للدماغ هو الاخراني، الانسان تحت راسو تينعس. دابا انتم خرجتي من المدرسه، مشيتي كليتي، تفرجتي، لعبتي شويه، وصلت ديك 8 هكاك، هزيتي التمارين ديالك درتي فيهم واحد الساعه، وصلت ديك 9، 9:30. حنا راه حنا ثقافة مغربية عافاكم، خلينا من لا ولدي تينعس مع 8، ولدي تينعس مع كذا، اللي ولدو تينعس بحال ما الله يسهل لي راه احسن حاجه. ولكن حنا تنهضر على العاميه، على اكثرية الناس، اكثر البيوت المغربية راه ما عادش تلقى بزاف تاع الناس تينعسوا لهم وليداتهم مع 8. كاين كاع اللي لاقي مشاكل مع ولادو، تيمثلوا عليه بلي راه مثلا راه نعس. واحد السيدة جات عندي تدوي معايا، تيمثل عليها ولدها بلي راه نعس، قالت لي كنت يدير التليفون تحت المخدة وتيقعد تي naviguer وتيقعد تيلعب par téléphone. بمعنى انه قلت لكم يجي التلميذ من المدرسة ياخذ واحد الاستراحة تاعته، فيها قهوه، فيها goûter، فيها غداء اللي قسم الله، وهو تياخذ ديك الاستراحة تاعته تيتفرج، تيشوف واحد الرسوم اللي هما عزاز عليه واللي زوينة في هذه تتمثل حتى الصبر، بالخصوص الا كانوا دوك الرسوم كانوا في واحد التلفازه كما تنقول لكم. علاش؟ معاك التلفازه ما عادش تعطيه دوك les épisodes كلهم دقه واحده، لا غادي تعطيه وحده وغادي تقول له يلاه سير بحالك حتى الغدا. عكس اليوتيوب، عكس les plateformes الاخرين، لا les plateformes الاخرين اللي هما par connexion ما تيعلموش الصبر لوليداتنا، وحتى حنا ما بقاش فينا الصبر. دابا انا نتحدى شي واحد اللي هو مدمن على يوتيوب ولا تتفرج بزاف مثلا تتفرج par internet en général، نتحدى انه يرجع التلفازه العادية وتجي في شكال. الا ما سمعتش شي لقطة ولا كذا بيدير télécommande باش يرجع، ما كاينش ترجع، تماك مطلوق داكشي، سمعتي تبارك الله، ما سمعتيش هزك الماء. بمعنى انه تيكون واحد الانتباه زوين، تيكون واحد الحس زوين، تياخذ الانسان واحد الحاجة اللي هي في واحد الوقيته تاعتها تيتشبع بها في ديك الساعه، تيرتاح الدماغ ديالو، صافي تينوض تيقضي غراضو، تينوض للتمارين الواجب المدرسي ديالو، تيقاد الواجب المدرسي بطبيعة الحال. الا كان مثلا تيدير دروس الدعم، كان مثلا كما تنقولوا كان مثلا تيدير دروس الدعم، كان تيدير هذاك، كان تي الام ديالو اللي تتراجع معاه، كان تيجي عنده الاستاذ، المهم تيكون الواجب هو اخر حاجه. من وراء الواجب واحد الوجبة صافي، الانسان تيمشي يتطرف، يغسل رجيلاتو وكذا، يدوش، كل واحد شنو اللي بغى يدير ويمشي في حالته ينعس. تيجي واحد ال système اللي هو زوين. اما باش انه تقول لي لا راه بغى يجي من المدرسة يقاد التمارين هما الاولين عاد ديك الساعة سير لعب، لا ديك الساعة فاش عاد ديك الساعة سير لعب تتخلي ليه داك المجهود تاع التفكير والمجهود ديال سميتو هو الاخراني، هو الاولاني تتحيدي عليه وتتخلي ليه انه التمتع هو الاخراني. هادشي هذا ما تيخليش انه ينعس دغيا. انا كوجهه نظر هادي، ما عرفتش تتوافقوني الراي، قولوا لي في التعاليق واش تتوافقوني الراي ولا لا. هذه فقط وجهه نظر انا قلتها لكم. المهم حنا نعم سيدي دروك نحن نتواجد في شارع علال الفاسي. شارع علال الفاسي خاصنا ليه، خاصنا نبداو نحطو الطوموبيلات.